هاي، كيف الجميع؟ اليوم كيكتنا هي كيكة الجزر. كيكة الجزر من أنواع اللي بنسميها تي كيك. كيكة كتير طيبة وغنية بالجوز والبهارات. بالإضافة أكيد المكون الأساسي هو الجزر. بدنا نعمل بهالفيديو كمان كريمة بتناسب إلها، يلي هي كريمة الجبنة، كريمة كتير طيبة. وقبل ما نبلش الفيديو، إذا أول مرة بتشوفوا قناتي ما تنسوا تعملوا لي أكيد سبسكرايب، لايك وشير. وهلأ خلونا نبلش. بداية بدنا نحضر مكونات كيكة الجزر، يلي هن عبارة عن سكر، بيض كامل، بدنا كمان جوز مقطع، وبدنا زبدة بحرارة الغرفة، وبدنا جزر وطحين وبيكنج باودر ومجموعة من البهارات يلي هي قرفة، قرنفل، وجوزة الطيب. هالبهارات عبارة عن منكهات بتعطي الكيكة طعمة كتير لذيذة. اول شي بدنا نعمله هو انه نسخن مي على النار. بدنا نحط البيض والسكر على حمام مائي، بس انا ما بحتاج انه المي تكون عم تغلي، بس بدي بخار المي اللي بيطلع، فبدي شيل الطنجرة بعد ما تغلي، حط عليها البول اللي بدي اخفق فيه، وحط البيض بالاضافة للسكر، وضل حرك حتى تقريبا السكر يدوب قلب البيض. مثل ما شايفين هون نحرك منيح منيح حتى يوصل البيض أكيد بدنا إياه يدفى والسكر يدوب. بعد هالمرحلة بدنا نشيله على طرف. بعدين بنجيب جات بنحط بقلبه المواد الجافة اللي هن الطحين، طبعا بدنا ننخلهم، وعنا البيكنج باودر والمنكهات اللي هن جوزة الطيب والقرنفل والقرفة. فينا اكيد اذا ما بتحبوا نكهة من النكهات تشيلوها، بس الثلاثة سوا كتير بيعطوا نكهة طيبة. وبالاضافة حطينا كمان ملح. بدنا ننخلهم سوا بهالشكل. طريقة كتير سهلة لانه بس بالتقليب، نحن ما رح نستخدم ابدا خفاقة. فشوفوا كيف بدنا نعمل. هلا بدنا نضيف مزيج البيض والسكر. شوفوا كيف داب معنا السكر، وبنخلطه مع الطحين. هلا يفضل اذا بدكم تستخدموا سكر بني، بيطلع الكيك اطيب، بس حطيت انا سكر ابيض لانه الاغلب ممكن ما يتوفر عنده هالنوع من السكر، فانا استخدمت السكر الابيض. حتى السكر البني بيعطيها لون وقوام غير. هلا بهالوقت بدنا ندوب الزبدة وبدنا نضيفها للمزيج. طبعا ما بدنا اياها تغلي كتير، بس تدويب. بدي اخد شوي من المزيج ورخيه مع الزبدة، بعدين نرجع كل الزبدة على الخليط كله، ونبلش نحرك حتى تتجانس كل المواد. ناخد تقريبا معلقتين. هلا ما رح تذوب بقلب الزبدة بشكل تماما، بس انه ترخاية للزبدة قبل ما نضيفها للمزيج كله. وبعدين بننزلها مثل ما شايفين، ونبلش بنقلب تقليب بسباتشولا. بهالوقت فينا نحمي الفرن على درجة حرارة 180 قبل ما نحط المزيج بقلب الفرن. وهيك بيكون دخلت الزبدة معنا بشكل تماما. بعدين بدي ضيف الجزر والجوز. هلا الجزر هون ضفته. هلا الجزر ممكن يكون شوي في انواع بتكون جوسي، انه فيها شوي بتطلع عصارة مي، فالافضل انه نصفيها ونعصرها منيح. اذا ما عصرناها ممكن تخلي الخليط يعجن او ما ينفخ بالشكل المطلوب. هيك صار معنا المزيج جاهز. بنحطه بقلب الصينية اللي بدكم اياها. طبعا انا الكمية اللي عملتها ما كتير كبيرة، فاذا حابين تضاعفوا المقدار فيكم تضاعفوا اذا كانت صينيتكم اكبر. هلا بس ندخله على الفرن. بدنا نوطي درجة الحرارة على 160 ونتركه حتى ينخبز. تقريبا بياخد نص ساعة، ممكن اقل ممكن اكتر حسب الفرن تبعكم. وبهالوقت يلي بدنا نخبز فيه الكيك فينا نحضر كريمة الجبنة. كريمة الجبنة كتير سهلة، عبارة عن كريم تشيز أي نوع بدكن إياه، مع سكر بودرة وكريمة سائلة وفانيلا.
أول شي بدنا نحط الجبنة مع السكر البودرة بالإضافة للفانيلا، نخفق كتير منيح حتى الجبنة ترخي معنا وتدخل السكر بقلب الجبنة أو تتجانس المواد بشكل عام. هلا أنا مستخدمة كيري، فيكن تستخدموا فيلادلفيا أكيد أطيب، أو أي نوع بدكن إياه. هلا بعد ما رخينا الجبنة هيك بنحط الكريمة السائلة، لازم تكون باردة، ونخفقها حتى تشد معنا الكريمة وتصير بقوام تخين وتكون سوفت ناعمة يعني. مثل ما شايفين هيك صار قوام الكريمة معنا. هالكريمة كتير طيبة، فينا أكيد نحشي فيها الكيك، فينا نحشي فيها الريد فيلفت، كمان فينا نخبز شرائح من الكاروت كيك ونحشيها بقلبها، كتير طيبة. هيك تقريبا الكيك صار جاهز معنا. هلأ بنطالعه نتركه يبرد، بس برد بنقلبه على شبك حتى يبرد بشكل تماما، بعدين بنبلش بنزينه. هلا رح اعطي للكيكه زينه كتير خفيفه، بما انها هي تي كيكس، يعني ما بدي احشيها وما بدي اتفنن كتير، بس حتى نعطيها طبقه حمايه. رح ادهنها بجليز او مروار شفاف، انا عندي اياه جاهز، فيكن تعملوه انتو، فيكن تعملوا نباج وتدهنوه كمان. رح دوه شوي رخيه، طبعا ما بدنا نغليه بس ترخاية، وبدي ادهنه للكيك. هيك بحافظ على رطوبته وما بينشف من برا، لانه انا ما بدي ادهنه بكريمة، ووقت التقديم بيكون طري، وطبعا كشكل بيعطي لمعة كتير حلوة ومنظر مشهي. وإذا حابين، إذا خابزينه بقالب تاني، فيكن تدهنوه بالكريمة اللي عملناها كمان بيطلع طيب. الزينة هي اختيارية أكيد. هلأ هون أنا بدي أجيب الكريمة، بدي أحطها من تحت بهالشكل لزين القالب، وكمان وقت بقطع أي قطعة يطلع معها كريمة وتعطيها نكهة طيبة. وكمان بدي أحط من فوق كريمة وزينة بالجوز. الجوز بدي أحط له كمان مروار أو جليز. وهيك بتكون كيكتنا صارت جاهزة، كتير سهلة، بتمنى تجربوها وتقولولي إذا عجبتكم. وهيك بنهاية الفيديو بحب أذكركم ما تنسوا أكيد تعملوا لي سبسكرايب، لايك وشير، تشتركوا بصفحاتي على الفيسبوك والإنستغرام والتيك توك ويندي بيستري. شكراً.